السلام عليكم اخواتي في الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير صحيحه كلشي لاباس الحمد لله والشكر لله. اليوم ان شاء الله غندير لكم واحد الخبيز بثلاثه ديال الاشكال ديال الاجبان. عندي هنايا كيلو الا ربع ديال الدقيق الابيض. عندي الخميره، دائما نديروا الخميره نديروا معها معلقه كبيره ديال السنيده وربع كاس ديال الحليب ونخليوها تتفاعل مع السنيده. هذا ندوزو نعجنو بها كاس ديال الحليب، 2 معالق كبار ديال الزيت العاديه النباتيه، ومعلقه كبيره ديال الزبده وشويه الملحه. من بعد هذا غادي نحتاجو ان شاء الله لبعض الاشكال ديال الفرماج ان شاء الله. شويه الملحه بسم الله. غادي نديرو ديك الخميره والماء تشوفوا واش غنحتاجوه ولا لا. غادي نديرو 2 معالق كبار اللي قلنا ديال الزيت، كيجي زوين في الكوتي مع الصباح والفطور. نزيدو هاد الكويس ديال الحليب وكي بقيتو جيد ديك البنيه هبه الله يصبر. المهم تا باها مساكن الله يكون معاهم، بقات فينا قطعات لي من قلبنا، الله يجعل سيدي ربي يجعلها من طيور الجنه. هادشي ما نطلبو الله يصبر. المهم تا باها وعائلتها كلشي المغاربه تشوو عليها. الحمد لله على لطف الله الحمد لله. دابا غادي ندوز الماء مازال خاصها. تقريبا انا دابا درت كاس ديال الماء تنشوف. مزال غادي نزيدها الماء، خاصها تكون العجينه خفيفه شويه. انا دابا غادي نجمع العجينه ونعاود نرجع معكم باش ما نطولش الفيديو. دابا بعد ما دخلت داك الماء تقريبا زاد لي كاس ديال العنبه ديال الماء وكاس ديال الحليب. ها هي خاصها تكون هكا العجينه. من بعد دابا غادي ندخل فيها هاد الزبده ندخل فيها الزبده بشويه بشويه حتى تشرب مزيان هاد العجينه الزبده. المهم هاد كيلو الا ربع زدت ليا كاس ديال الماء ديال العنبه وكاس ديال الحليب، وعاد 4 كاس ديال الحليب كنت دايره كامل في الخميره. على حسب النوعيه ديال الدقيق كيفاش كيكون، اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. ها هي خاصها تكون بحال هكا جاريه ما تخافوش منها. صافي غادي ندوز نجمع العجينه ديالي، غندهنها بشويه الزيت ونديرها في واحد السوبيره ونخليها حتى تخمر شويه. نغطيها بالبلاستيك الغذائي نخليها تخمر ونعاود نرجعو نشوفوا التشكيل. ودابا انا رجعت معكم بعد ما خمرت لي العجينه. ها هي على هذا الشكل. غادي ندوزو دابا، خديت شويه الزيت باش غادي نبقى ندهن يديا. الفرماج هنا 3 الانواع ديال الاجبان اللي قلت لكم هما هادو. كاين الفرماج هذا ماسكاربون
كاين هذا الفرماج المنسم ديال الثوم، وعندي الفرماج محكوك. ها هو اللي ما عندوش هاد، اللي ما يعني ما عندوش هاد لي فرماج هادو، يعوضوا بالفرماج العادي المثلث باش نفطروا. هذاك هو تعوضيه به وديري معاه هذا وتنسبيه بشويه الثومه غبره وديريه في الخبيزات، راه حتى هو كيجي زوين. اللي ما عندوش هادو واللي عنده هادو من الاحسن راه تيجي زوين الخبيزات، تيجيو واعرين بهذا. دابا عاد على بركه الله غادي ندهن يديا بحال هكا. والعجينه دائما اللي بغات ينجح مع هذا الخبيز دائما يكون خفيف بزاف، وكنديرو هكا كنهزو واحد الكويره وكنديروها في الوسط ديال العجينه وكندورو هكا كنشكلوها كويره. ها هي على هذا الشكل هذا، وكنحطوها نخليوها شويه عاوتاني ترتاح، وغادي نقرصوها شويه بيدينا. ها هما كيجي هذا الخبز واعر. هذا الفرماج ديال الثومه فيه واحد اللذه سبحان الله العظيم لا تقاوم، فيه واحد اللذه زوينه بزاف تكتفي به، تزين ما تعاودي تضيفي ليه حتى حاجه. هو منسم سبحان الله بحال هذا الشكل هذا. وانا غادي نستمر نكمل هاد الخبيزات ديالي وندوزو ان شاء الله نشوفوا الشكل. ها هما الخبيزات، ها هما الخبيزات ديالي بعد ما درستهم، ها هما على هذا الشكل هذا. ها هما دابا غادي ندوزو ان شاء الله للتزيين. غادي خديت هنا صفار ديال البيضه، زدت معاه شويه ديال الخل. ها هو اللي بغى يدهنهم لكم اختيار، اللي بغى يدهنهم يديرهم، اللي ما بغاش خليهم هكا. انا ما غاديش ندهن كلشي، غادي ندير تقريبا عندي هنايا 6 وهي 4 خرجوا لي 10 الخبيزات. كيجيو واعرين البنات صدقوني، كيجيو زوينين بزاف هاد الخبيزات، بعدا الدراري تيحماقوا عليهم. بالنسبه للوليدات اللي ما كياكلوش بحال هكا الفرماج اللي فيه الثومه شنو يدخلهم الانسان في العجينه بحال هكا ما تيحسوش بها. غادي ندهن هاد 6 هادو بالصفر ديال البيض والخل. صافي وهادو 4 ما غاديش ندهنهم. دابا غندوزو للتزيين. التزيين حتى هو كل واحد وعلى حساب الاختيار اللي بغا. عندي هنا الججلان، عندي زرعه الكتان كما كنعرفوا راها صحيه بزاف، وعندي هنايا الفرماج محكوك اللي بقى ليا ملي درت في الحشوه. ها هو حتى هو نزين به، اللي بغى شي حاجه ياخذها. هادو اللي ما دهنتش حتى هما غنزينهم بشويه زرع الكتان والججلان. وها هما الخبيزات ديالنا بعد ما زينتهم غنخليهم يخمروا واحد شويه. دابا كاين الحال سخون غادي يخمروا دغيا، نعطيهم واحد تقريبا كاع واحد 10 دقائق وغادي نمشي ندخلهم ان شاء الله للفران. من يطيبوا ان شاء الله نوريكم الشكل النهائي. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش الفران ديال الغاز عندهم ديال الضوء، يديروا الفران على 250 درجه، يدخلوا الخبيزات من التحت حتى يتنفخوا وعاد يطيبوا من الفوق يداروا على الوجه ديالهم. البنات المبتدئات الفران خصو يكون على 250 درجه. كنعرفوا بان المعجنات بحال الخبز كيبغي شويه الحراره مجهده. اللي ما عندهاش الفران ديال الغاز ديرهم في الدوره حتى ديال الضو كيجيو زوينين بزاف. البنات ها هما الخبيزات من بعد ما طابوا، ها هما كيفاش كيجيو هائلين رطبين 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 بزاف، وداك الفرماج اللي وسط منهم حتى هو داب. ها هما كيجيو زوينين، كيجيو على هذا الشكل هذا. غادي نحل معكم وحيده تشوفوا كيفاش. دابا ها هو الخبز ديالنا
كيفاش كيجي داك الفرماج فيه الوسط. ها هو كيفاش كيجي الخبز، كيجي زوين بزاف، واحد الريحه طالعه منه ما نقول لكمش كيفاش دايره. وكيجي رطب على هذا الشكل هذا، كيجي رطب بزاف، كيجي قطني. وها هو الفرماج كيجي بحال ساندويتشات فيهم الفرماج، شتيهم خويزات كيفاش كيجيو مهويين من الداخل باقي سخون. وبالصحه والراحه وجربوهم لوليداتكم، راه ما غاديش تندموا عليهم، كيجيو زوينين بزاف. وكيف ما قلنا اللي ما عندهاش هاد متوفرش عندها هاد الفرماج، دير غير الفرماج المثلث بلا ما نذكروا سميتو راه معروف كنفطروا به، ودير معاه شويه الفرماج غابي وشويه ديال الثومه غبره، راه كتجي زوينه، كتجي لذه ديال الفرماج اللي منكه بالثومه. جربوهم لوليداتكم راه غادي يعجبهم بزاف. وكنتمنى ان شاء الله نكون خفيفه على قلوبكم، واللي باقا ما تابوناتش معنا تدخل مرحبا بها في قناه ياسمين ام وسيم. وشكرا بزاف على اللي تابونا، وشكرا لكم كاملين. وان شاء الله الى فيديو مقبل ان شاء الله، الا بقينا في الحياه انتظروني.